عليكم. دائما نبقى من المراجعه ان شاء الله. اليوم عندنا مراجعه بالنسبه للتلاميذ السنه الرابعه متوسط. راح ندير لهم مراجعه تاع كاع البروجي، نحاول نبسط الدروس كما نقولوا حنا بالطريقه اللي تكون جد سهله باش ينجموا يراجعوا منها وينجموا يخدموا الاختبارات ان شاء الله. اذا بروجي نيميرو 1 شي يقول كريي ان بلوك توريستيك انسيتون على لا ديكوفير دو لالجيري. المهم هذا البروجي تاعه لو تيب ديسكريبتيف ا فيزي ارغومونتاتيف. حنا من خلال هذا النص غادي نوصفوا، بصح ماشي غير نوصفوا صاي نحوسوا نقنعوا باش الناس تجي تشوفه. دونك بور انسيتي لي فيزيتور ولا بور بوسي لي فيزيتور دو فيزيتي سيت اندروا. اول درس نقراوه في الفوكابولير اللي هو لا فامي دو مو ولا لي مو دو مين فامي. دونك هما مجموعه من الكلمات عندها نفس المصدر. هذه الكلمات قادره تكون افعال، قادره تكون لو نون داكسيون، قادره تكون نون داجون، قادره تكون ادجكتيف كاليفيكاتيف عفوا، قادره تكون ادفيرب. حنا ما يهمنيش مجموعه الكلمات، بصح يهمني انهم يشتركوا في نفس المصدر لو ميم راديكال. ثاني درس نزيدو يقراوه اللي هو الفوكابولير دو لارغومونطاسيون. هذا الفوكابولير ضروري على التلميذ يكون فاهم معنى تاع الكلمات. باغ اكزومبل لو تام، باسكو غادي يجيه في السؤال في الاختبار ولا في الفرض كالي لو تام. دونك لو تام هو موضوع النص. علاش على واش راه يهضر ذا النص؟ بصح كي يقول لك كالي لا تيز، لا لا تيز ماهيش الموضوع، لا تيز هي الاشكاليه ولا وجهه النظر الكاتب. لي زارغومون هما الحجج والبراهين اللي قدموهم لنا الكاتب باش يقنعنا للاقناع. لي كونيكتور هما الادوات ولا نسموهم les articulateurs. من خلال هاد les articulateurs l'auteur يدير لنا الكلاسمون تاع les arguments تاعه. les exemples دونك ولا illustration هما مجموعه من الامثله فاني باش يزيد يدعم الحجه. قادر انا هذه الحجه ما تقنعنيش بزاف، بصح كي يزيد يعطيني مثال يقول لي ديك لا بلاص شابه، بصح كي يعطيني مثال بالاسم كاع بالك تعجبني اكثر. لو بوين دو في هي لا تيز، لا في هي لا تيز، لوبينيون توجور لا تيز، معناتها هذو كاع دي سينونيم. وعندنا لو فيرب كونفينكر اللي معناتها يقنع، وعندنا انسيتي سينونيم تاع بوسي معناتها يحث. ونروحوا مباشره لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. فانيك لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف درس تعاود من بروميير اني حتى لكاتريام اني، معناتها سهل بالنسبه للتلميذ. دونك هو اكسبانسيون، c'est une proposition introduite par un pronom relatif. قادر يكون كي ولا كو ولا او ولا دون ولا لوكال ولا لاكال ولا اكسيتيرا. كاين بزاف لي برونون، بصح اللي بزاف نستعملوهم حنا تقريبا هذو 4 قادر يدخلوا معاهم حتى هذو. بصح كي كو او دون زعما بزاف مستعملين والدراري بزاف يعرفوهم. في الدرس تاع الكومبليتيف راح ندير الفرق ما بين الريلاتيف والكومبليتيف. مباشره نروحوا في الكونجوغيزون داروا لامبارفي دو لانديكاتيف. بالنسبه للامبارفي دو لانديكاتيف لي تيرمينيزون تاعه بالنسبه لي 3 جروب AIS, AIS, AIT, EONS, EEZ, AEENT. ما ننساش الاي 2 اس بالنسبه للدوزيام جروب، معناتها قدام لا نكتب التيرمينيزون نزيد اي 2 اس الا كان فيرب تابع للدوزيام جروب. عندنا دي بارتيكولاريتي، عندنا حالات خاصه في لامبارفي. شوم هما قالوا لي فيرب اللي يكملوا بالجي ما ننساش باللي لازم نزيد الاو. هذا الاو انا محوط عليها بقلم الرصاص، هذه نزيدها مع جو مع تو مع ايلو ال ومع ايلو ال افيك اس، باسكو مع جي مع الا ما تتنطقش جو، تتنطق باغ اكزومبل مونجي ولا تولي هكا مونغي. معناتها كي نزيد هذيك الاو اللي عاد راح ننطق مونجي. ثاني بالنسبه لي فيرب اللي يكملوا بالسي توجور ما ننساش لا سيدي مع جو مع تو معناتها AIS AIS AIT إلو ال و AIENT مع إلو ال افيك اس. لي فيرب اللي يكملوا بلي غريك كيما نيتوايي باغ نخلو ديك لي غريك ونزيدو EONS EZ معناتها مع نو ومع فو. ولي فيرب اللي يكملوا بلي كيما بليي وكريي فاني كنخلو الاي تاع لو فيرب ونزيدو الاي تاع تيرمينيزون تاعنا نورمال EONS و EZ توجور مع نو و فو. هذه تقريبا سيكونس نيميرو 1. سيكونس نيميرو 2 اللي نقراو فيها لي كونيكتور كي انترودويز لو كلاسمون دي زارغومون. باغ اكزومبل باش نديرو لو بروميير ارغومون نستعملو هذه الاداه اون بروميير ليو. دونك في الدوزيام ارغومون ما نقولش ensuite لا، قال استعملت en premier lieu نروح نستعمل en deuxième lieu ولا en second lieu. le dernier argument par exemple en dernier lieu. استعملت premièrement اللي نقول deuxièmement troisièmement pour finir ولا finalement. استعملت d'abord ولا tout d'abord ولا d'une part ولا pour commencer نقول d'autre part ولا ensuite ولا en outre par ailleurs de plus également aussi puis et après ainsi. بالنسبة le dernier argument نقول enfin ولا pour conclure. نروحوا مباشرة le subjonctif présent. subjonctif présent دائما تكون كاينه هذا الكو، معناتها هو زمن مجال جديد ماهوش الانديكاتيف. subjonctif présent تاعه هو اصلا كاع هذا السبجونكتيف لازم تكون كاينه الكو كاينه.
بالنسبه لي terminaison تاعه في البريزون معناتها بريزون دو سبجونكتيف terminaison تاعه هما او اس او اي او ان اس اي او زد و او ان تي. هذه عفوا ما مش واضحين. عفوا اذا قلنا لي تيرمينيزون هما او اس او اي او ان اس اي او زد او ان تي. فاني هما ما ننساوش الاي دو اس بالنسبه لي فيرب دو دوزيام غو. باغ اكزومبل جو فينيس دونك نزيد الاي دو اس باش نكتب ديك الاو. دروك نجو لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف. لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف ولا يعيطوا لها كونجونكتيف هي ال كومبليت لا فراز. هذه بروبوزيسيون ضروريه ما نجموش نمحوها. دونك هي تلعب دور تاع كومبليمون دوبجي ديريكت. Elle est introduite par la conjonction que هي تنخدم غير que ماهيش كيما la proposition subordonnée relative. وش يجي قبلها verbe par exemple je veux que tu travailles à l'examen. ها نخدمناها غير que جا قبلها verbe. دروك الفرق ما بين la proposition subordonnée complétive والفرق ما بين la proposition subordonnée relative. قال الكومبليتيف تنخدم غير que. الريلاتيف qui que ou dont معناتها دي pronoms relatifs. هذه قدام الكو شي يجي فعل. هذه قدام الكو ولا ذيك الكي ولا شي يجيني اسم ونعيطوا له في الفرنسي انتيسيدون. هنا باش نبسطوا على التلاميذ يفهموها افضل. لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف هذه وين تكون في الانديكاتيف وين تكون في السبجونكتيف. هذا الفعل وين يكون؟ من يكون هذا الفعل فعل دوبينيون ولا دو ديكلاراسيون لو فيرب de la complétive ينتحط لنا في l'indicatif soit présent ou la futur ou l'imparfait ou حساب le sens تاع la phrase. إلا كان هذا verbe de sentiment ولا كانت négation ne pas الجملة زعما je ne veux pas ولا كانت interrogation سؤال هنايا هذا الفيرب ينتحط لنا في السبجونكتيف. حنا في السبجونكتيف رانا قارين البريزون برك معناتها نديرو présent de subjonctif. لو سبجونكتيف بريزون بالنسبه للتروازيام جروب نصيحه غير حفظوهم باسكو علاه لو راديكال شانج كومبليتمون. وهنا بويسكي يتبدل كاع لو راديكال من الافضل نحفظوهم باش نتفاداو يعني راح نحفظوا مجموعه من الافعال اللي نستعملوها في الديسكريبسيون نستحقوها في لارغومونطاسيون ماشي باين نحفظوا هنا كاع 18000 فيرب. دروك التروازيام سيكونس ان شاء الله عندنا فوكابولير ميليوراتيف اللي هو الفالوريزون. واش معنى فوكابولير ميليوراتيف ولا فالوريزون؟ هما كلمات عندها معنى ايجابي نوصف بها باش نبين باللي ديك المنطقه شابه خلابه رائعه مانيفيك سبلونديد بو لا بوتي اكسيتيرا. عكسه الفوكابولير ديبريسياتيف ولا نعيطوا له دي فالوريزون ولا نعيطوا له بيجوراتيف. هذا باغ اكزومبل كيما سالتي ولا موفي كلمات عندها معنى سلبي وراني دايره هنايا ايجابي ودايره هنايا سلبي. الان عندنا واحد الشغل كون نجو نشوفوا تعلمنا كيفاش الكونكلوزيون شي يكون فيها الديفلوبمون. دروك في الديفلوبمون بقى لي واحد الصوالح لي زيكزامبل. انا كيفاش نعرف لي زيكزامبل ولا كيفاش نجم نجبدهم؟ يقول لك نلقاو هاد الادوات باغ اكزومبل ولا كوم تيل كو ان سي نوتامون صافي قال يجي من موراهم نسموها اكزومبل. ندخلوا دروك في ليكسبرسيون دو لا كوز اي لا كونسيكونس. بالنسبه لا كوز ولا كونسيكونس انا التلاميذ تاعي درت لهم الدرس على لا فراز سامبل ولا فراز كومبلكس باش ينجموا يفهموا بروبوزيسيون انديبوندونت بروبوزيسيون سوبوردوني يعني باش ينجموا يفرقوا. سينون بالك ندير هذا الدرس هكا وحده نحطه كفيديو زعما ندير الفرق ما بين بروبوزيسيون انديبوندونت جوكستابوزي و دو كورديناسيون وندير سوبورديناسيون باش يزيد يتوضح لهم هذا الدرس. بالنسبه لا كوز عندنا جروب بريبوزيسيونيل كومبليمون سيركونسانسيال بالادوات ا كوز دو معناتها هنا فراز سامبل ا كوز دو اون ريزون دو ايتون دوني فيو وغراس لازم يكون الكوز بينيفيك معناتها الهدف شي يكون ايجابي. ما نطيقش نقول انايا باغ اكزومبل il est absent grâce à la grippe ما تجيش دونك باغ اكزومبل نقول il a réussi grâce à ses efforts هنا تجي grâce à proposition indépendante مع car en effet ou proposition subordonnée مع parce que vu que étant donné que sous prétexte que ou comme ou puisque هادو نجيبوهم في الديبي دو لا فراز معناتها كاع نرفدو لا بروبوزيسيون سوبوردوني دو كوز نحطوها من الاول والبرينسيبال نرجعوها الزوجه خاطش هادو لازم يجوا في بدايه الجمله. بالنسبه لا كونسيكونس نفس الشيء GPCC عندنا au point 2 plus verbe à l'infinitif proposition indépendante عندنا donc alors par conséquent c'est pourquoi aux propositions subordonnées عندنا si bien que de sorte que de façon que tellement que c'est que autant que
في الكونجوغيزون يقراو الفيتور سامبل والفيتور انتيريور. فيتور سامبل لي تيرمينيزون تاعه بالنسبه لي 3 جروب غي غا غا رون غي رون. حنا كي نقولوا لي 3 جروب شغل كلمه البروميي جروب والدوزيام جروب نخلوا الانفينيتيف ونزيدوا غير اي AS, A, ONS, EZ, ONT. بصح التروازيام جروب بيسك لو راديكال توجور شانج نزيدوا هذا الار. الفيتور انتيريور هو طون كومبوزي. فيتور سامبل هو طون سامبل، فيتور انتيريور هو طون كومبوزي. شنو معنى طون كومبوزي؟ معناتها اتر ولا افوار كونجوغي في الفيتور سامبل بلس لو بارتيسيب باسي دو فيرب. particularité des verbes au futur simple عندنا مجموعه من الافعال هذو باغ اكزومبل كيما بوفوار ولا كورير ولا فوار ولا هذو شي يديروا دوبل لو ار. معناتها ها هي وين راني مصرفه بوغي باغ اكزومبل جو بوغي هي قادر نكتبها غير هكا بصح خطا لازم نزيد الار الزوجه. ها هم هنا زوج تاع الار. قالوا لي اللي تكون يكملوا باليغريك هذيك ليغريك تولي اي واللي يكملوا بالاو تي والاو لي دوبل لو كونسون دو عفوا دوفون لو او لو او اللي ما تتنطقش فوالا مي. هذه هي المراجعه ان شاء الله تاع الكاتخيام اني. نتمنى ما تكونش طويله بزاف، راجعوا منها وان شاء الله تفيدكم وحظ سعيد للجميع.